حبايبي الفنانين، ايوه فنانين مهتمين بالفن والتاريخ يبقى اكيد فنانين. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات تعرف عن الفن. وحشتوني قوي والله، خلوني افكركم بيا. انا هاديه، بعمل فيديوهات بتكلم فيها عن لوحات وعن اعمال فنيه وعن شخصيات كان ليهم تاثير في الفن والتاريخ. والفن مش لازم بس يكون لوحه، الفن حاجات كتير قوي، متشعب جدا، في حاجات كتير قوي نقدر نتكلم فيها. النهارده بقى هتكلم معاكم على اسطوره من الاساطير. فاكرين المره اللي فاتت، اخر مره اتكلمت فيها معاكم عن قصه الخلق في الحضاره الاغريقيه، وكنت قايله لكم ان كل حضاره بيبقى ليها قصه خلق مختلفه عن الحضاره الثانيه، زي المصري القديم مختلف عن اليوناني، مختلف اكيد عن حاجات ثانيه، كل حضاره وليها القصه بتاعتها. وكنت قلت لكم برضو ان الحضاره الاغريقيه كان ليها اساطير كتير جدا ومبنيه عليها حاجات كتير قوي لسه بنتعامل بيها لحد دلوقتي. اتكلمت معاكم عن قصه الخلق واهم الالهه اللي موجوده في الحضاره الاغريقيه، واتكلمت معاكم مره قبل كده من زمان قوي عن اسطوره بندوره، اللي هو كان في اخرها ده كان عقاب زيوس للناس بعد ما اتسرقت منه الشعله او النار بتاعته. النهارده بقى هتكلم معاكم عن اسطوره جديده. فاكرين المعركه الكبيره قوي اللي كانت بين الاولمبيانز وبين التايتنز؟ ذكرت لكم فيها واحد كده اسمه بروميثيوس. من غير دخول في تفاصيل ومن غير ما ارجع تاني اتكلم في الحاجات اللي اتكلمت فيها قبل كده، هخش في الموضوع على طول. زيوس ده اللي هو كبير الالهه، خليكم فاكرين. ادى بروميثيوس تاسك ده هو انه يخلق كائن فاني من ميه وطينه، والكائن الفاني ده كل حاجه بقى عايزه، سواء حيوانات، طيور، انسان، اي حاجه مش خالده، حاجه مورتل، يعني مش زي الاله. وكان قايل له يحط فيهم بعض من الصفات بتاعه الاله. حصل عكه كبيره بقى قوي كده، بلاش ندخل لها ونخش على طول في الموضوع برضه. بروميثيوس فعلا سمع كلام الاله زيوس وبدا فعلا انه يخلق الكائن الفاني ده من ميه وطين. من كتر ما هو كان شغال عليه اتعلق بيه جدا وحب جدا الكائنات الفانيه، فكان متعاطف معاها قوي، وكان ضد تماما الخناقات اللي بتحصل بين الالهه، اللي هم الالهه يتخانقوا مع بعض ومطلعينها على البشر الفاني. راح بروميثيوس عمل حاجه هيندم عليها بعد كده. كان في تجمع للالهه وحفله كده، عاملين حفله على الضيق كده، الالهه بس اللي معزومين فيه. كان فيها الالهات كلها والالهه كلهم، هم الرجاله والستات. واحنا عارفين ان واحده من اجمل الالهه اللي هي افروديت، اللي هي اتخلقت من الفوم بتاع البحر اللي اترمى فيه الاعضاء بتاعه كرونوس. خلاص يا هاتي، احنا مش عايزين نعرف خش في الموضوع. بروميثيوس كان عايز ياخد حاجه معينه من البلاط الملك او البلاط بتاع الالهه. ففي الحفله اللي هم كانوا عاملينها دي، راح رمى تفاحه ذهبيه. التفاحه الذهبيه دي كان مكتوب عليها الى جميله الاله، لاجمل جميلات الالهه. فكانت الالهات واقفين بيرقصوا بينبسطوا بوقتهم بعد ما لقوا التفاحه. فالطبيعي ان افروديتي هي اللي خدتها لان هي جميله الجميل. فبدات الالهه تتخانق، اللي هو مين قال ان انت احلى واحده، لا انا احلى. وبقى في خناقه بين الالهات بقى وكده، والالهه التانيين وقفوا يتفرجوا على الخناقه دي. في الديستراكشن اللي بروميثيوس عمله ده، راح دخل الورشه بتاعه هيفيتشس، اللي هو كان معروف بصفات كتير جدا، بقوه كتير جدا، واهمها ان هو كان اله النار. فكان في نار زيوس شايلها في الورشه. راح بروميثيوس اتسحب ودخل الورشه وسرق النار، جري بيها وراح اداها للبشر الفاني. لما زيوس عرف اتعصب جدا طبعا وثار غضبه، اللي هو ازاي انت تعصي اوامري وتسرقني في حاجتي وتروح تديها للبشر الفاني اللي ملوش اي لازمه. راح زيوس عاقب بروميثيوس بعقاب شديد جدا، ان هو نفاه وخلى الطيور تاكل من كبده للابد. طب ما ثانيه واحده، يعني ايه اهميه النار والشعله اللي هو سرقها دي؟ يعني بيعمل بيها ايه؟ والله انا كنت زيكم كده برضو، ما كنتش فاهمه ايه اهميه ان هو يسرق نار ويروح يديها للانسان، ما يروح يولع له نار وخلاص. النار دي او الشعله دي ميتافور للتكنولوجيا، لان اول حاجه الانسان عملها، اول حاجه الانسان البدائي عملها هو انه اشعل نار. فلما الاله يروح يديله شعله، فده معناها التكنولوجيا والتطور والحداثه. فالنار دي بترمز اللمبه اللي بتطلع لك هنا اول ما تجيلك فكره. فاللمبه دي او النور ده اللي دماغك بتنور فجاه لما تجيلك فكره عبقريه وتكون عايز تعملها، هي النار اللي بروميثيوس سرقها. فهي بتمثل الحضاره والعماره والماثماتكس والفلك وكل حاجه ذكيه او جينيوس موجوده في الحياه، كلها تيجي من الشعله اللي سرقها بروميثيوس من زيوس واداها للفانيين علشان يبقوا متحضرين اكتر. فعشان كده لما بروميثيوس سرق الشعله واداها للبشر الفانيين، راح زيوس حب ينتقم من البشر. الله، وانا مالي يا لمبي؟ راح بعت لهم بندوره بالبوكس بتاعها. فاكرين بوكس بندوره؟ اشوفكم بقى ان شاء الله في الحلقه الجايه في تعرف عن الفن.